فجت 2020 كوفيد، ده تشينج اوف بلانز. انا عندي الجنسيه الامريكيه، فبقى كانت امريكا عامله ايه؟ هرحل الامريكان اللي في مصر على امريكا علشان يرجعوا بلادهم. فرجعت امريكا مرحل، ووصلت وعملت بقى ميتينجز مع دكاتره منهم مصريين كانوا شاطرين جدا، فيرست لاينرز في اهم مستشفيات في نيويورك وفي بوسطن وفي حتت مهمه جدا. قابلتهم الاول اونلاين وتعرفت عليهم، وبعدين قابلت ناس تانية من مختلف الجنسيات، فهمت منهم انتوا بتتعاملوا ازاي مع الكوفيد. احنا كتيم عملنا ريسيرش بقى، السي دي سي والمش عارف مين والدبليو اتش او كل دول بيعملوا ايه النهارده مع الكوفيد. وبعدين قابلت كل الفيونرال دايركتورز اللي هم بقى لهم 50 سنه في الشغلانه في امريكا، وهناك بقى في قوانين صح بقى حاكمه ازاي تتعامل مع الانفكتشوس ديزيزز وكذا كذا. عملنا معاهم فيديو كونفرنسز وكانوا بصراحه فيري سبورتيف، وقال لك مين بقى الناس اللي جاي لنا من مصر دي، عمرنا ما سمعنا احنا اصلا على مصر وان في حاجه هناك اصلا ولا اي كلام من ده، ولا ايه الميدل ايست ده اصلا. فابتدى الاقي ايه ناس بتقول له انا عايز افهم منك وكذا. رحنا عاملين برزنتيشن بعتنا لهم، قلنا لهم بصوا يا جماعه كده راجعوا اللي انتوا قلتوه لنا ده كده صح. قال لك اه تمام. رحنا عاملين بروتوكول بعتينه للمستشفيات في مصر، قلنا لهم ممكن لو سمحتوا تبصوا على بروتوكول التعامل مع كوفيد وتقولوا لنا لو ناقصوا حاجه او لو انتوا بتعملوا احسن من ده. بعتناه لهم 22 صفحه، رجعوا قالوا لنا تعالوا استلموا المستشفيات. ودي كانت النقله الكبيره في سوكنا، ان احنا مضينا مع اول جروب من مستشفيات 6 مستشفيات ان احنا نبقى الاكسكلوسيف بروفايدر بتاعه حالات الوفاه لما تحصل هناك كوفيد او غير كوفيد.